السلام عليكم ورحمة الله. ثمة تيار عريض من العلماء يرى أن قضية وجود الله من المسلمات البشرية، وأن معرفة الله مزروعة في فطرة الناس، ولم تكن دعوات الرسل في أصلها لأجل التدليل على وجود الله، وإنما لبيان صفات كماله وبيان ما يجب أن يتنزه عنه الخالق من صفات النقص. ويذكر جمال الدين القاسمي أنه ثمة رأي بين المتكلمين خلاصته أن معرفة الله ضرورية في الحقيقة ولا تحتاج إلى نظر، وإنما تحتاج إلى إصلاحها وإلى مذكر يوقظ من سنة النوم أو سنة الغفلة عنها، كتذكر الموت الذي تقع الغفلة عنه، حتى ذكر الله به: إنك ميت وإنهم ميتون ثم إنكم من بعد ذلك لميتون. وبناء على ذلك فقد كانت دعوات الرسل لإصلاح فطرة من عرضت لهم الشبهة فيها وفي بعض صفاته تعالى. وثمة رأي آخر يرى أن معرفة الله ضرورية من ناحية العقل، غير أنها استدلال من ناحية الحس، لأن الحس يتصفح ويستقرئ، فالله معروف عند العقل بالاضطرار الضروري مستدل عليه بالحس، فمن استدل ترقى من الجزئيات، ومن ادعى الاضطرار انحدر من الكليات. ويرى رشيد رضا أنه ثمة مذهب يتبناه بعض العلماء والحكماء، خلاصته أن معرفة الله تعالى فطرية في البشر لا حاجة بهم إلى إقامة الدليل عليها، واستدلوا على ذلك بأن جميع أصناف البشر من أرقاهم كالأنبياء والحكماء إلى أدناهم كالقبائل المنعزلة في مناطق نائية كلهم يعتقدون بقوة غيبية وراء الطبيعة، سواء منهم من تعلم شيئا من صفات هذا الخالق ذي القوة وما يجب له من العبادة، ومن لم يتعلم. لكن السؤال المشروع هو: إن كانت معرفة الله فطرية بالفعل، فلماذا أنكر وجوده من أنكر؟ ولماذا ألحد من ألحد؟ وكيف يجمع بين هذا الحال وبين فكرة فطرية الإيمان؟ يذهب محمد عبده إلى أن الذين ينكرون وجود الله قليلون في مجموع البشر، وبالتالي فهم من شذ عن القاعدة، وهذا الشذوذ له أسباب متعددة، فقد يكون من بينها تلك الشبه التي تتسبب بها بعض المعتقدات الدينية، فالتصورات التجسيدية والمادية للإله تهبط بتصور الإله في الأذهان، فتولد ردة فعل، بحيث تكون الصورة العامة لردة الفعل هذه أنها ضد مبدأ الألوهية، وإن كان الأمر في حقيقته كونها ضد التصورات الوثنية للإله. وقد يكون من أسباب هذا الشذوذ هي نظريات فكر هؤلاء الضعيفة والخاطئة، فهذه الأفكار هي كالمرض، فربما صحت أفكارهم من جهات أخرى، غير أنها في هذه النقطة عليلة سقيمة. وقد يشكل على بعض الناس وجود أذكياء من بين هؤلاء المنكرين، وجواب ذلك بحسب رشيد رضا أن المرض لا يصيب عموم البدن، فبالمرض يطرأ الضعف على الجسم القوي فيعطل بعض أعضائه عن وظائفها، ويبقى سائر الجسم قويا. وكما أننا نرى أن الصفراوي يذوق العسل مرا والأحول يرى الواحد اثنين، كذلك يفعل بالعقل، فإن العقول تمرض كما تمرض الأجسام، فلا تؤدي وظائفها على الوجه الذي تقتضيه الفطرة المعتدلة. فمرض هؤلاء ومنهم بعض الأذكياء من العلماء والفلاسفة أصابهم في عقولهم، فخرج بهم عن الفطرة المعتدلة بالنسبة لهذه العقيدة. وبحسب عبده فإن مرض الروح والعقل عرض يطرأ على بعض الناس كمرض البدن، فمرض الجسد مهما كثر لا يعد هو الأصل في المزاج، وكذلك مرض العقل والروح لا يعد هو الأصل وإن كثر المرضى به. ولذلك فإن الإنكار والجحود الذي قد يصدر عن البعض لا يمنع أن يكون الاعتقاد بوجود الله أصل في الفطرة البشرية، ولذلك فإن التدين هو حالة عامة لجميع الأمم، غير أن هذا لا يعني أنها حالة عامة لكل أفراد تلك الأمم بحسب دراز، إذ لا تخلو أمة من ذاهلين منشغلين بالحياة عن النظر في حقيقة وجود الله، كما لا تخلو أمة من منكرين ساخرين يحسبون الحياة لعبا ولهوا ويتخذون الدين وهما وخرافة، وهؤلاء هم الأقلون في كل أمة، وهم في الغالب من المترفين الذين لم يصادفهم من أزمات الحياة ما يشعر نفوسهم بالخضوع والتواضع، وما ينبه عقولهم للتفكر في بدايتهم ونهايتهم. لذلك فهم استثناء من القاعدة التي تقول إن الغريزة الدينية
كامنة في فطرة الإنسان وطبيعته، كما أن من لا يتزوج ولا يتناسل هو استثناء من القاعدة التي تقول إن غريزة البقاء موجودة في نوع الإنسان. ما سقناه عن فطرية الإيمان هو مذهب يتبناه تيار من العلماء، وثمة رأي آخر يرى أن المسألة نظرية، وأنه لا بد من إقامة البراهين على إثبات وجود الله، لأن الأنبياء والحكماء قد استدلوا وأقاموا الحجج على ذلك. ويرى رشيد رضا أن الجمع بين المذهبين ممكن، فمسألة الإيمان فطرية في الحقيقة، وإقامة الأنبياء والحكماء الحجج عليها هي لإصلاح فطرة من عرضت لهم الشبهة فيها، كما تعرض في غيرها من الأمور الفطرية والضرورية، ولإزالة غلط المعتقدين بتلك القوة الغيبية أو بالله تعالى في بعض صفاته وفي نسبة المخلوقات إليه، إذ أشركوا به وجعلوا له وسطاء وشفعاء كالملوك الظالمين. لذلك قال الله تعالى: أفي الله شك فاطر السماوات والأرض، حيث أشار أولا إلى أن الإيمان به أمر ثابت في الفطرة لا موضع للشك فيه، ثم ذكر بعض صنعه الدال على قدرته وانفراده بالتأثير والتدبير، وهو كونه فطر السماوات والأرض، أي شق وفصل بعضها من بعض بعد أن كان الجميع مادة واحدة. وبكل الأحوال فطالما أنه ثمة فئة وإن كانت شاذة أو مصابة في عقلها أخطأت في مسألة الإيمان، فإن الأمر يتطلب اشتغالا بالأدلة. لذلك فإن الاستدلال على وجود الله ليس جديدا ولا غريبا في أبحاث العقائد، وحتى من لم تعجبه أساليب المتكلمين في الاستدلال فذلك لا يعني أنه يرفض الاستدلال أصلا. فهذا ابن باديس يقول بعد وقوفه على قول الله تعالى: فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر. السيطرة لا تكون على القلوب، وبما أن الإيمان من أعمال القلوب لذلك لا يكون بالإكراه وإنما بالحجج وبالأدلة. فإن كان الوجود الإلهي الأعلى من عالم الغيب بحسب محمد عبده، فإن آثاره في خلقه من عالم الشهادة، والإشارة لهذه الآثار هو نمط من الاستدلال بها على وجود خالقها. نتابع معكم في الحلقة القادمة بعون الله، والسلام عليكم ورحمة الله.